السلام عليكم لعشاق نوات كوكو. جبت لكم حلوى من الزمن الجميل، حلوى تديك بنتها البنت الصغر، كما يقول لك اش تحبوا والقديم لا تفرط فيه. وبطبيعة الحال سهلة سريعة اقتصادية، خصوصا مع الاختبارات. هذا وش يليق توجديها في وقفة، يعني عندك سويعة الله الله توجدي فيها الحلوى تاعك معطرة بجوز الهند، وبطبيعة الحال كي نقولوا بنة زمان نقولوا المزهر. يلا نكتشفوا الوصفة تاعنا مع بعض ونصلوا ونسلموا على نبينا محمد رسول الله. بسم الله، عندنا 250 غرام تاع مارغرين، راحين نزيدو معاها كاس تاع سكر ناعم، راحين نزيدو معاها كاس الا اصبع ولا كاس الا ربع تاع زيت. طبيعة الحال بلا ما ننساو زوج حبيبات تاع بيض. كي نقولوا الحلوى نقولوا نقولوا لافاني، يديروا لافاني يديروا كيسمو مبشور ليمون. انتي هنا عندك ذوق وعندك الاختيار شديري. انا درت ملعقه تاع لافاني، وجيبي الباتور تاعك وخلطي كلش، ولا خلطي بيديك خلطي جميع المقادير غايه، يعني بالباتور راح تساعدك خير، راح يولي لك الخليط ابيض وتجيك الحلوى خفيفه. صاي انا نكمل نخلطهم حتى نتحصل على خليط يكون اللون تاعه ابيض كيما راه هكا. هنا في هذه اللحظه صاي الخليط تاعي كلش المقادير امتزجوا لي مع بعضهم. هنايا صايبون راح نبدا نلم في العجينه تاعي. درت كميه تاع فارينه، راح نزيد معها زوج اكياس تاع خميره الحلوى، كيسين من خميره الحلوى اي ما يعادل 20 غرام. ونبقى نديرو شويه فارينه من الفوق، كيديروا دائما في الحلوى الخميره ديروا من تحت ومن الفوق الفارينه هكا باش تخدم المفعول تاعها الخميره. ونبقى نلم في العجينه ديالي غير باطراف الاصابع كما نلموا الحلوى، يعني ما تعجنوهاش باش تبقى لكم الحلوى طريه ويجي فيها واحد القوام بزاف شباب. وبطبيعة الحال تجي بنتها بين الهشاشة بين هذيك الطراوة مع هذيك لانوات كوكو مع المزهر. تشوفوا راح تكتشفوا هذه الوصفة وراح تعجبكم بزاف على بالي. وكيما على بالكم ما لازمش كامل نستغناو على الوصفات التقليدية، دايما نديرو جديد ونديرو بريستيج، بصح هذاك القديم دايما يجي عزيز. وهنا كيما راكم تشوفوا بعد ما تلمت لي ولت لي اون بات طريه، يعني غير تتلم صاي حبسي فارينه. ودرنا كريه صيب وراها مليحه. دروك نبدا نشكل في الكريات ديالي. راح ندير كريات تاع 30 غرام كيما هكا. ايوا نحطهم في البلا تاعي اللي كنت درت من تحت بابي كويسون. ما عندكش بابي كويسون ديري رشه تاع فارينه. صاي بهذه الطريقه نكمل نشكل كامل الكريات تاعي. هي تقطع لك كميه لاباس بها، تقطع لك تقدر توصل لك 60 70 حبه، وكي تلصقيهم مع بعض راح تقطع لك 35 40 حبه. صاي نتيا يعني تحكمي في القوام، كاين يدير فيها 25 غرام وكاين يدير فيها 30 غرام، يعني تحكمي نتيا يعني في الحجم تاع الكريه، نتيا كيفاش تحبي الحلاوه تاعك. انا درت فيها 30 غرام. هذه كملت السنيوه الاولى. هيا راح ندخلها الكوشه طيب لي نشعل عليها من تحت على نار كيما حنا نقولوا 180 درجه. كي نشوفها ولات لي حميمه الله الله من تحت نشعل ليها من فوق غير تنشف لي. صاي باش تجيك حلوه حميمه وشويبه ويجي فيها هذيك البنه تاع الهشاشه. هيا صاي شريت ندخلها الكوشه طيب لي من تحت ومن بعد نشعل عليها من الفوق. وهاوليك الحلوه تاعي هنايا راها دافيه نوعا ما، شوفوا كيفاش طابت لي ما شاء الله. دروك اش غادي ندير الحلوى ماشي سخونه، راني نقول لكم دافيه. خليتها دفات لي نوعا ما وجدت المقادير. عندي المربى تاع المشماش اللي يكون لازم له يكون بارد. في حالة نقولوا نتيا ما طيبتي الحلوى تاعك وخليتيها تبرد لك حتى الغدوة من داك، راح تحكمي الكونفيتور تاعك وتدفيه، يعني مهم حاجة فيهم تكون دافية. إلا حلوى كانت دافية الكونفيتور يكون بارد، ولا الحلوى كانت باردة الكونفيتور ولا الخليط يكون دافي. صحيح وما ديريهاش سخونه راح تشرب لك كامل وما راحش تحافظ لك على هذيك الهشاشه. لازم تكون الحلوى كيما قلت لكم دافيه. واحد يا الحلوى يا المربى. وهنايا شا عندي الشيرات، عندي ليكستري تاع المازهر زدته في شويه تاع ما. الا انت عندك المازهر ديري من 3 حتى 4 ملاعق تاع مازهر في الخليط ديالك باش الكونفيتور تاعك يخفاف.
صاي، أيوا راني نعطيكم كلشي، نعطيكم قاع لي كونساي هاكا باش كامل تستفادوا. هنايا زدت الملعقة التانية تاع المازهر، وراني نخلّط حتى نتحصل على قوام اللي يكون نوعًا ما خفيف كيما أنا هاكا. كيما قلت لك إلا ما عندكش الإكستري تاع المازهر، ديري فقط المازهر 3 حتى 4 مغارف تاع مازهر، أنا كمل لي المازهر على بها درت الإكستري، صاي فهمتوا؟ ودروك نسخ 2 حبات مع بعض اللي يجوا مع بعضاهم، ندخلهم مباشرةً في هداك الكونفيتور تاعي ملي خلطناه مع المازهر، ونلصق الحبيبات غاية مع بعضاهم كيما أنا هكدايا عادي، ومباشرةً نروح نحطهم في لانوا كوكو. سي بون؟ سي بون البنات؟ اهم. هكدايا نحطهم في لانواة كوكو ونبدا نرمضهم في هذيك لانواة كوكو باش يجيني هذاك الشكل الشباب. وكاين اللي يبغي زعما كيما حنا نقولوا يدير حبه تاع 30 ولا 35 غرام وما يلصقهاش مع بعض، بصح بنت هذه الحلوى كي تلصقوها مع بعض تحصلوا على هذاك الشكل اللي يشبه للخوخ. صاي، هذه هي. نزيدو نكملوا الحبيبات تاعنا نرمدوهم في لانواة كوكو نقيسوهم على بعضهم، على بها قلت لكم ديروهم بالميزان باش يجيكم على حبه، معناتها 30 غرام تجيكم كامل على حبه ما تنغبنوش. نفوتوهم في المربى مع المازهر ومن بعد في لانواة كوكو، وبهذه الطريقه حتى نكمل كامل الحبيبات تاعي وتكون واجده. قلت لكم توجد في سويعه الله الله، وديروهم في لي كيسات كيما هكا وتخبوهم في القابص تاعكم وراكم نقصتوا حليوه. وشوفوا البنات هذاك الشكل ما شاء الله راقي، كيما قال لك بنتها بنة، يعني اللي يديروا هاد الحلوى وذايقينها يعرفوا بنتها، هي في الأصل سموها حلوى الراشبونت. هذه هي الشيرات الحليوة تاعنا تاع نهار اليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم. شوفوا ما شاء الله بنت الزمان البنات، ميم ريحة هذاك المازهر مع المربى ريحتها شابة. أيا الشيرات نروحو نقطعو حبيب الله الله مع بعض باش تشوفوا كيفاش يبانوا هادوك زوج حلوات لاصقين مع بعض بالكونفيتور، يعني بنتها بنة ما شاء الله، سهلة سريعة اقتصادية، ومع الاختبارات هذا وش يليق، وتحمري بيها وجهك نهار العيد. شا نقول لك اللي يذوقها يقول لك اعطيني الوصفة. ونقول لكم البنات ما تنسوناش بجيم كومونتير اشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس هكذا باش يوصلكم كل ما هو جديد. شفتوا هذيك الهشاشة تاع الكاطو يدوب لك في اليد قبل الفم. هيا جربي الوصفة وزيني بيها الطاولة تاعك تاع العيد وردي لي الخبر. ونقول لكم البنات إلى الملتقى إن شاء الله مع وصفة أخرى. سلام.